السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هنقول افضل 10 عداوات في تاريخ WWE. بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا بالمركز العاشر، وهي العداوه بين دادلي بويز ضد كريستيان وإيدج ضد هاردي بويز. ودي العداوه الوحيده للتاج تيم الموجوده في القائمه النهارده، لان دي بتعتبر افضل عداوه تاج تيم في تاريخ WWE كله، لان عملوا ماتشات ممتازه بينهم من خلال بقى ماتشات سلالم، استخدموا كراسي وترابيزات وسلالم وكل اللي نفسك فيه. وطبعا كانت العداوه دي في الاتيتيود ايرا، في عصر الاتيتيود ايرا، ومعروف ان العصر ده كان مشهور بستون كولد ستيف اوستن وتريبل اتش وذا روك، فكون ان هم يقدروا يسرقوا العروض من الثلاثه دول ويعملوا ماتشات قويه جدا ويحطوا نفسهم على القمه ويسلطوا الاضواء على نفسهم، فدي حاجه كبيره جدا ومن افضل العداوات الموجوده بصراحه في تاريخ WWE. فعملوا ماتشات ممتازه بينهم وقدموا لنا يعني عروض رائعه وحركات ممتازه، خصوصا طبعا ان هاردي بويز عندهم حركات الخفه والحركه، وعندنا ايدج وكريستيان يعني اصحاب من زمان جدا وعارفين لعب بعض كويس، فبالتالي بيقدموا يعني قدرات كويسه جدا في الحلبه. وطبعا الدادلي بويز لا غبار عليهم، معروف جدا بقوتهم في الحلبه، فمن افضل العداوات الموجوده، وعشان كده حطيتها رقم 10. بعد كده نروح للمركز التاسع، وهي عداوه بروك ليزنر ضد رومان رينز. طبعا ممكن ناس يعني تقول ازاي ان دي تكون من ضمن افضل العداوات، احنا اصلا زهقنا من العداوه دي. مش حكايه ان احنا زهقنا او من كتر ما اتعادت، لكن فكره ان العداوه ككل، العداوه دي استمرت لمده 6 أو 7 سنين، وغير كده ان هم لعبوا 3 ماتشات في المين ايفنت في راس المنيا قبل كده، فبصراحه لازم تتحط موجود، يعني تكون موجوده في القائمه دي، لان من اقوى العداوات اللي حصلت في تاريخ WWE بروك ليزنر ورومان رينز. سواء حبيتها او كرهتها لازم تحطها وتعترف ان هي عداوه قويه، لان بدلوا الادوار، مره بروك هو البطل وداخل يلاعب رومان، مره رومان هو البطل وداخل يلاعب بروك. مين ايفنت لازم يكونوا موجود هما الاثنين، على الرغم من ان ناس كانت في فتره كبيره زهقت من العداوه دي بسبب تكرارها، لكن لازم نقول ان هي من اقوى العداوات، لان الاثنين بصراحه يعني عاملين زي اليو اف سي فايترز. بيحبوا طبعا زي اليو اف سي، معروف اللي بيتابع يو اف سي الملاكمه معروف ان مش شرط ان العداوه اتكررت ولا ما اتكررتش، المهم مين فينا الاقوى، فعلى حسب كل فتره كان في واحد فيهم الاقوى دايما وبيتخطى الثاني، فلازم تكون العداوه دي موجوده وحاططها رقم 9، ومش بعيد يعملوها تاني بعد كده في المستقبل، وممكن مين يعرف ممكن العداوه دي تنزل كمان في الترتيب معانا وتبقى في ترتيب اقوى من كده لو قدموا حاجه في يوم من الايام اقوى من اللي قدموه، بس لازم احطها وحطيتها في المركز التاسع. ونروح بعد كده للمركز الثامن، وهي عداوه جون سينا ضد ايدج. طبعا العداوه دي بدات بان ايدج صرف حقيبه الماني ان ذا بانك على جون سينا وخد اول لقب WWE له في تاريخه، فمن هنا بقى بدات العداوه وبدات ان هي تستمر للقمه من خلال ماتشات فرديه، ماتشات TLC، ماتشات لاست مان ستاندينج، والاثنين كانوا عايزين يثبتوا ان هم مستقبل WWE ووجه الشركه. ده خد فتره وده خد فتره. العداوه دي يعني ساعدت جدا جون سينا، ان ساعتها كان في فتره الناس كانت مش حابه ان هو يكون مستقبل الشركه، وكانت بدا في يعني نسبه عداوه جون سينا من الجماهير، لكن مع عداوته مع ايدج بدات الناس تشجع شويه ايدج، وبدات ممكن تتعاطف مع جون سينا شويه، فبالتالي ساعدت جون سينا، وفي نفس الوقت ساعدت ايدج برضه لان وصلته للقمه وخلته نجم كبير ووصلته للهول اوف فيم اللي خدها في 2012. فمن افضل العداوات بصراحه جون سينا ضد ايدج، وعملوا ماتشات قويه جدا بينهم. بعد كده نروح للمركز السابع، وهي عداوه هالك هوجان ضد ماتشو مان راندي سافيج. الاثنين كانوا في الاول عاملين تاج تيم مع بعض، وكانوا بيحاربوا اندري ذا جاينت وتيد بياسي، لكن شفنا ان الفريق ده واللي كان قوي جدا يعني بصراحه
شفناه الفريق ده بينفصل وبيواجهوا بعض في راس المنيا 5، وواجهوا بعض على اللقب، والعداوة بينهم استمرت لمدة سنة، في يعني كانت في أقوى نقاط العداوة في الفترة دي. شفنا مواجهة بين هالك هوجن ضد ماتشو مان راندي سافيج، وعملوا ماتشات قوية جدا بينهم. واللي شفنا في ماتش بينهم كان في حكم ضيف، بطل العالم الوزن الثقيل في الملاكمة باستر دوغلاس كان الحكم الضيف بتاع الماتش ده. شفنا طبعا في العداوة دي ان هالك هوجن بسبب حبه الشديد لميس إليزابيث بدأ ان هو ينفصل عن ماتشو مان، ويعني بدأت العداوة من المرحلة دي، وبسبب النقطة دي وبسبب طبعا أسباب تانية. فقدموا لنا أفضل ماتشات في تاريخ المصارعة بصراحة، ولقطات من الماتشات دي لسه بتتعاد لحد دلوقتي وبتتذكر في أفضل لقطات المصارعة ككل. بعد كده نروح للمركز السادس، عداوة جون سينا ضد سي ام بانك. العداوة دي كانت في 2011، لأن 2011 كان جون سينا هو المثال بتاع الشركة، وسي ام بانك كان بيطالب بالتغيير في الشركة، ووعد ان هو هيغير الشركة، وكان عامل ساعتها فريق نيكساس وليه طريقه منفرد. فشفنا العداوة دي في لقائهم الاثنين، لما طبعا جون سينا كانت قوة العداوة دي لما سي ام بانك قال ان في شهر 7 2011 كان ساعتها ماني ان ذا بانك، قال اني هفوز في ماني ان ذا بانك ضد جون سينا وهغادر الشركة باللقب العالم بتاع الشركة. فالعداوة دي فعلا كانت في قوتها في المرحلة دي، ولعبوا فعلا في ماني ان ذا بانك، وسي ام بانك فاز ومشي بالحزام بتاع WWE، لكن بعدها وقع عقد مع WWE واستمر الفترة كمان. فقلنا خلاص بقى العداوة هتستمر لفترة كمان طويلة ويعملوا ماتشات كويسة بينهم. للأسف النقطة الوحيدة السلبية في العداوة دي هي مغادرة سي ام بانك في 2014 لشركة WWE، وبالتالي ده معناه ان العداوة اضطرت ان هي تنتهي والماتشات اللي بينهم توقفت للأسف. لكن مع عودة سي ام بانك تاني ل WWE نتمنى نشوف العداوة دي يعني بيتم إعادتها تاني، ويعني لمحة كده من الماضي يعملوا مثلا ماتش أو ماتشين بينهم، فهتكون كويسة جدا بصراحة، والناس هتكون متحمسة لعداوة بينهم، وخصوصا إن جون سينا ساعات بيرجع ل WWE لما بيكون فاضي ما بيصورش أفلام أو كده. فأتمنى بصراحة يعملوا عداوة تاني ويكملوها في الفترة اللي جاية. بعد كده نروح للتوب 5، ورقم 5 معانا عداوة هالك هوجن ضد أندري ذا جاينت. الاثنين كانوا أصلا صحاب في الأول، لكن شفنا الغيرة هي السبب الرئيسي للعداوة دي، لما أندري ذا جاينت شاف إن هالك هوجن بدأ إن هو يبقى ناجح ويفوز بكذا ماتش وبكذا حاجة، فبالتالي بدأ إن هو يغير، ومع تلاعب بوبي هينان في دماغ أندري ذا جاينت بدأ إن هو يغير من هالك هوجن، ولعبوا فعلا ماتش ضد بعض في راس المنيا 3، وكانت العداوة بدأت في الفترة دي. ومش بس كده، السنة اللي بعدها على طول في راس المنيا 4 لعبوا كمان ماتش ضد بعض، وشفنا طبعا في العداوة دي يعني الباور سلام الرائع من هالك هوجن لأندري ذا جاينت اللي كان ساعتها مستحيل حد يعمله. فالناس ساعتها بصراحة يعني فقدت عقلها، لأن ازاي أندري ذا جاينت يتعمل عليه باور سلام. فمن أفضل العداوات الموجودة في التاريخ، ومن أقوى 5 عداوات في تاريخ المصارعة. بعد كده نروح للمركز الرابع، وهي عداوة شون مايكلز ضد بريت ذا هيتمان هارت. العداوة دي بدأت في شفناها في راس المنيا 12. الاثنين كانوا بيتنافسوا على لقب العالم، وفاز شون مايكلز باللقب، وغاب بريت هارت لمدة 6 شهور عن WWE. بعد ما رجع لقى طبعا ان لسه شون مايكلز هو البطل، فبدأ ان هو يغير، وبدأ ان هو يتغاظ من شون مايكلز اكتر، وبدأت التوترات بينهم تزيد لحد ما شفنا يعني خناقه بينهم خلف الكواليس، واللي وصلتنا لماتش في سرفايفر سيريز في سنه 1997. العداوه دي فضلت مستمره حتى بعد ما بريت هارت يعني اعتزل وساب الشركه. شفنا بينهم لقاءات بيرموا كلام على بعض وبيلقحوا على بعض لحد 2010 لما طلعوا الاثنين واعلنوا خلاص نهايه الموضوع ده.
فمن افضل العداوات الموجوده في المصارعه. بعد كده نروح للتوب 3، ورقم 3 معانا هي عداوه ستون كولد ستيف اوستن ضد ذا روك. العداوه دي كانت ببساطه على حاجه واحده، وهي مين هو الشخص الاقوى او الاوحد في الشركه. فالاثنين وصلوا الشركه تقريبا في وقت واحد، والاثنين كانوا كل واحد ليه مسار مختلف، وكانوا بيتفوقوا في اللي بيمروا بيه، لحد ما وصل الامر في الاخر ان هما الاثنين لازم خلاص ده بقى يبص لده وده بقى يبص لده، ده يقول ان انا الافضل وده يقول ان انا الافضل. فعملوا عداوه ضد بعض، وتخيلوا عداوه الاثنين على المايك ممتازين وفي الحلبه، فقدموا بصراحه عداوه ممتازه، ولعبوا 3 ملاحم في راس المنيا ضد بعض، واخرها كانت في 2003 لما كان اخر ماتش ليه ستون كولد ستيف اوستن اللي خسر فيه ساعتها لذا روك، واستمر غياب ستون كولد ستيف اوستن عن المصارعه لحد بعدها ب 19 سنه لما رجع تاني في راس المنيا ولاعب كيفن اوينز. فمن افضل العداوات الموجوده بصراحه في تاريخ المصارعه. عايز تحطها رقم 2 تمام، عايز تحطها لا بلاش رقم 1، عايز تحطها رقم 2 ما عنديش مشكله، بس انا قلت ان انا هحطها رقم 3، وهنشوف بعد كده ايه اللي هيجي معانا في القائمه. بعد كده نروح للمركز الثاني، وهي عداوه اندرتيكر ضد كين. طبعا هم كانوا بيعتبروا نفسهم اخوات واسسوا وزاره الظلام، وكانوا مع بعض كويسين لحد ما شفنا بول بيرر المانجر بتاع اندرتيكر بينفصل عنه، وبدا ان هو يروح مع كين، بدا ان هو يلعب في عقل كين، وكين بدا ان هو يبدا عداوه ضد اندرتيكر اللي ما كانش عايز ان هو يلاعب كين او يضربه. كان مديله وعد ان هو مش هيجي يمته، لحد ما كين فضل ان هو يستفز في اندرتيكر، وشفنا بقى الموضوع ده انتهى ان اندرتيكر فعلا بدا ان هو يخش في العداوه دي في رويال رامبل 98 لما شفنا ان كين حاول يحرق اندرتيكر وهو حي، فبالتالي اندرتيكر خلاص بقى يعني جاب اخره، والوعد اللي كان قايله تراجع عنه. وشفناهم بيلعبوا في راس المنيا 14، وشفنا ان ذا اندرتيكر حافظ على الانتصارات بدون اي هزايم في الماتش ده. ومش بس كده، فضلت على مدار 10 سنين بعدها يعني تحصل ماتشات بينهم ويكتبوا فصول جديده في القصه بتاعتهم. فبصراحه من اقوى العداوات الموجوده في التاريخ، لان الاثنين يعني نفس الجيمك خلينا نقول، وبيستخدموا الدارك والظلام والكلام ده، فبالتالي كانت كويسه جدا نشوف يعني يعتبر خلينا نقول مثلا ساحر ضد ساحر، فيعني انت بتبقى متحمس تشوف ايه اللي هيحصل وده ممكن يقدر يعمل ايه ضد ده. نروح بعد كده للمركز الاول، والعداوه المفضله والاقوى لكثير من الناس والمفضله عندي بصراحه واقوى عداوه بالنسبه لي، هي عداوه ستون كولد ستيف اوستن ضد فينس ماكمان. دي العداوه بصراحه يعني انا شايفها ما فيش اي عداوه تتخطى العداوه دي، لاني قصه جميله جدا بصراحه، وقصه عباره عن ان طبعا فينس ماكمان هو كان رئيس WWE ورئيس الشركه، وعندنا ستون كولد ستيف اوستن هو عباره عن موظف متمرد وعايز يعمل الحاجات بطريقته الخاصه ومحدش يأمره، وشايف ان هو يعني يمشي على مزاجه بس. شفنا العداوه دي بتبتدي لما ستون كولد ستيف اوستن فاز بلقب الدبليو دبليو اي، وبدا ان هو يمشي في طريق الخاص بيه ومش على طوع مستر ماكمان او فينس ماكمان. فبدات الاثنين يعني بدا الاثنين ان هم يقابلوا بعض، وان ده مش عاجبه ده، وده بيتحكم، ده عايز يتحكم فيه، والتاني مش عايز يسمع كلام مديره. فشوفنا بقى من افضل العداوات الموجوده في التاريخ. شفنا بيعبي له يعني ستون كولد عبى عربيه كورفت ثمنها $1 مليون بالخرسانه. شفنا ستون كولد ستيف اوستن بيرش بيره على راس فينس ماكمان. شفنا كتير على مدار التاريخ كان ستون كولد ستيف اوستن واقف ولما مستر ماكمان بيتحلق شعره، يعني كذا حاجه كتير جدا ممكن تعدها في العداوه دي اللي استمرت بصراحه سنين، وحتى لحد يعني مؤخرا في راس المنيا لما شفنا ان ستون كولد بيرجع وبيعمل ستانر لمستر ماكمان. فبالتالي العداوه دي يعني بصراحه يعني عملت يعني افضل اللحظات الموجوده في تاريخ العداوات بصراحه، لان مش بس الماتشات اللي قويه،
انت كمان بتشوف بروموهات رائعه، ويعني كفايه الكوميديا اللي موجوده في العداوه دي، فبصراحه ممتازه لحد دلوقتي. ممكن الاثنين تلاقيهم ظاهرين في اي مكان، مش شرط في الدبليو دبليو اي. طالما شفت الاثنين دول ضد بعض عارف ان هيحصل حاجه، وان ستون كولد مش بيطيق فينس ماكمان وهيعمل فيه حاجه. فبصراحه انا بحب العداوه دي جدا، وهي الافضل بالنسبه ليا وبالنسبه لناس كتير، فحبيت ان انا لازم اكون ولازم اكون صريح ان انا احطها رقم 1. فدي كانت قائمه افضل عداوات في تاريخ الدبليو دبليو اي، جبتهم من رقم 10 لرقم 1. فلو في عداوه انا ما ذكرتهاش يا ريت تكتبوا لي تحت في التعليقات. والفيديو عباره عن يعني تقييم للعداوات مش للماتشات، لان في ساعات اكيد ماتشات يعني قويه جدا، لكن العداوه نفسها مش قويه بحد الماتش. فانا اخترت يعني افضل ايه العداوات مش افضل الماتشات، يعني مش لازم تكون افضل الماتشات. فبس ده كان كل اللي عندي لفيديو النهارده. اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. كان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.